السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس الخامس عشر من كتاب المرجع في الرياضيات للسنة الثالثة من التعليم الابتدائي. الأعداد الكسرية: تقديم، قراءة، كتابة، les fractions, présentation, lecture, écriture. الأهداف التعلمية: أتعرف الكسور: 1 على 2، 1 على 3، 1 على 4، 1 على 5، 1 على 6، 1 على 8، 1 على 10، 1 على 12 كأجزاء متساوية من الوحدة، وأقرأها وأكتبها بالحروف. لنبحث جميعا. يفكر كل واحد من الأصدقاء الثلاثة في طريقة تقسيم الفطيرة بينهم. ألاحظ ثم أحدد بعلامة القسمة التي سترضي الجميع وأعلل جوابي. إذن هذو ثلاثة ديال الأطفال قاموا بتقسيم الفطيرة. إذن هما ثلاثة نقسموها إلى 3 أجزاء. إذن شكون هو التقسيم الذي سيرضي الجميع؟ إذن بطبيعة الحال هو تقسيم هذه الطفلة، لأنها قامت بتقسيم الفطيرة إلى 3 أجزاء متساوية. إذن هنا أحدد بعلامة، إذن أضع علامة وأقول إذن وأعلل جوابي. إذن تقسيم الفطيرة إلى 3 أجزاء متساوية. إذن علما أن الفطيرة كاملة تمثل وحده، ألون نصيب كل لطيف بلون مختلف. إذن هنا كما تلاحظوا هذا هو الجواب. إذن تقسيم الفطيرة إلى 3 أجزاء متساوية، وهنا ألون كل جزء بلون. هذه الأجزاء كلها متساوية، وهنا كل جزء يمثل 1/3. إذن 1/3 أو ثلث هذه الفطيرة. إذن كل واحد سيأخذ ثلث. أكتب هذا النصيب على شكل عدد كسري. إذن هذا النصيب شنو هو؟ أن الفطيرة إذن وحدة كاملة قسمناها على 3 أجزاء. إذن هذا العدد الكسري فهو 1/3. بالنسبة للتمرين الأول: أحيط مقام العدد الكسري الذي يمثل الشريطة اللاصقة باعتباره وحدة كاملة. إذن كل ما هو فوق الكسر يسمى بالبسط، وما تحت الكسر يسمى بالمقام. إذن هذا الشريط إذن مقسم إلى 4 أجزاء. إذن المقام ديالو غادي يكون هو 4، وهذا الشريط مقسم إلى جزءان. إذن غادي يكون المقام ديالو هو 2. أما بالنسبة للتمرين الثاني: أحيط بسط العدد الكسري الذي يمثل الجزء الملون. كما قلت البسط هو ما فوق الكسر. إذن هذا الجزء الملون كم؟ عندنا 1 2 3 4 أجزاء على 5. إذن البسط هو 4، وهنا شحال عندنا من جزء ملون؟ إذن عندنا 1 2 زوج ديال الأجزاء ملونة، وهنا أحيط بالعدد 2. التمرين الثالث: اكتب العدد الكسري المناسب لكل جزء ملون. إذن هنا شحال عندنا من جزء؟ كاين 1 2 3 4 5. عندنا 5 ديال الأجزاء. إذن هو عدد الأوراق، عدد المقام 5. شحال من جزء ملون؟ 1 2 3. إذن العدد الكسري الذي يمثل هذا الجزء الملون هو 3/5. هنا كذلك شحال عندنا من جزء كاين في هذا الشريط؟ كاين 1 2 3. إذن عندنا 3 هنا في المقام، وفي البسط نكتب الجزء الملون 1. إذن 1/3 يمثل هذا الجزء الملون. هنا كذلك في هذا الشريط عندنا أو مقسم إلى كم من جزء؟ 1 2 3 4. إذن أكتب في المقام 4، وفي البسط عدد الأجزاء ملونة 1 2. إذن هو 2/4. التمرين الرابع: ألون الجزء المطلوب علما أن الشريط كاملا يمثل الوحدة. إذن تلاحظوا هذا الشريط فيه 8 أجزاء، هو عدد المقام 1 2 3 4 5 6 7 8. إذن غادي نلونو 5 ديال الأجزاء إذن 5 أجزاء، 1 2 3 4 5. إذن نلون 5 أجزاء. إذن هنا الجزء الملون هو 5/8 في هذا الشريط. هنا هذا الجزء مقسم إلى 6 أجزاء. إذن هو رقم
أو العدد الموجود في المقام 1 2 3 4 5 6. إذا غادي نلونو 5 أجزاء، 1 2 3 4 5. إذا هذا الجزء الملون يمثل 5/6 من هذا الشريط. Le cinquième exercice, j'écris la fraction qui représente la partie colorée de chaque figure. إذا هنا في التمرين الخامس أكتب العدد الكسري الذي يمثل الجزء الملون في كل صورة. إذا نبدأ بالصورة الأولى في هذا الشريط. إذا شحال من جزء ملون؟ كاين 1 2 3 4 هو عدد البسط الموجود في البسط. وكم من جزء، أو هذا الشريط مقسم من جزء، كاين 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. إذا أكتب في المقام 10. إذا العدد الكسري هو 4/10. بالنسبة للصورة الثانية، إذا عندنا كم من جزء ملون؟ 1 2 هو عدد البسط. إذا أكتب هنا 2. والعدد الموجود في المقام، إذا أحسب عدد الأجزاء أو عدد أجزاء هذه الدائرة: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. إذا 2/12 هو العدد الكسري الذي يمثل الجزء الملون في هذه الصورة. هنا الجزء الملون 1، وعدد الأجزاء هنا 1 2 3. إذا هذا مستطيل مقسم إلى 3 أجزاء. 1/3 هو العدد الكسري الذي يمثل هذا الجزء الملون. بالنسبة للصورة الأخيرة، إذا عندنا جزء واحد ملون والمثلث مقسوم إلى 2، إلى جزءان، وأكتب في العدد أو في المقام 2. إذا العدد الكسري هو 1/2. التمرين السادس: تم تقسيم قطع الفطيرة بطرق مختلفة. أحيط العدد الكسري الذي يمثل كل جزء. إذا هنا وحدة كاملة كما تلاحظون. إذا هذا الجزء ماذا يمثل بالنسبة للفطيرة؟ إذا تلاحظوا معايا، هو هذا الجزء أو الفطيرة إلى قسمناها إلى 4 تعطينا هذا الجزء. إذا هنا 1/4 هو الذي يمثل هذا الجزء. هنا هو النصف. إذا هنا فطيرة مقسومة إلى جزءان، وهنا تلاحظون مقسومة إلى 3. إذا الثلث هو الذي يمثل هذا الجزء. التمرين السابع: أكتب العدد الكسري الذي يمثل الجزء غير الملون، علما أن الشريط كاملا يمثل الوحدة. بالنسبة للشريط أ، إذا شحال عندنا أو ماذا نكتب في البسط؟ الجزء الغير ملون شحال عندنا؟ عندنا جزء واحد، ونكتب هنا في البسط 1. أما في المقام ماذا نكتب؟ نكتب أجزاء هذا الشريط. كم من جزء؟ 1 2 3 4 5. إذا 1/5 هو الذي يمثل الجزء الغير ملون في الشريط أ. بالنسبة للشريط ب، أعداد الأجزاء الغير ملونة 1 2 نكتبها في البسط. أما في المقام نكتب عدد أجزاء الشريط: 1 2 3 4 5 6، ونكتب 6. 2/6 هو الذي يمثل الشريط الغير الملون في ب. أما بالنسبة للشريط سي، إذا ماذا نكتب هنا في العدد الكسري؟ بالنسبة للبسط عدد الأجزاء الغير ملونة 1 2 3 4. إذا نكتب 4. وفي المقام ماذا نكتب؟ نكتب عدد أجزاء هذا الشريط. كاين 1 2 3 4 5 6 7 8. إذا ونكتب في البسط أو في المقام 8. إذا 4/8 هو العدد الكسري الذي يمثل الجزء الغير الملون بالنسبة لشريط السي. التمرين الثامن: أبحث عن المقام وأتمم العدد الكسري الذي يمثل كل لون. إذا شنو غادي نكتب في المقام؟ هو عدد أجزاء هذا الشريط. كم؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. إذا نكتب جميع في هذه الأعداد الكسرية في المقام 12. إذا الآن نحسب عدد الأجزاء الملونة بهذا اللون: 1 2 3 4 5 6، وأكتب هنا 6. وبالأزرق هنا 1 2 3 4، وبالأخضر 1 2. إذا 6/12 هو الذي يمثل اللون الأحمر، و4/12 هو الذي يمثل اللون الأزرق، و2/12 هو الذي يمثل اللون الأخضر. التمرين التاسع: أكتب العدد الكسري الذي يمثل كل جزء ملون. إذا هنا الجزء الملون 1 2 3 4 5 هو الأجزاء الملونة
1 2 3 4 5. إذا أكتب في البسط 5 ونحسب عدد الأجزاء هذا الشريط. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. إذا 5 على 10 هو الذي يمثل الجزء الملون في هذا الشريط. بالنسبة للشريط الثاني هنا عدد الأجزاء ملونة 1 2 3 4 5 6 7 وأكتبها في البسط. أما في المقام إذا نحسب عدد أجزاء هذا الشريط. 1 2 3 4. 1 2 3 3 في 4 تساوي 12. إذا 7 على 12 هو العدد الكسري الذي يمثل هذا الجزء الملون في هذا الشريط. بالنسبة للشريط الثالث إذا عدد الأجزاء ملونة 1 2 3 4 5 6. إذا أكتبها في البسط. أما في المقام فنعد عدد أجزاء هذا الشريط. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. إذا 6 على 10 هو العدد الكسري الذي يمثل الجزء الملون في هذا الشريط. التمرين العاشر: أحدد المقام ثم ألون الجزء الذي يمثل العدد الكسري المطلوب. إذا بالنسبة للشريط الأول 1 2 3 4 5 6. 6 في 2 12. إذا هو المقام. إذا هنا لدينا في البسط 7 وألون 7 أجزاء. إذا هنا لدينا 1 2 3 4 5 6 7. إذا ألون 7 أجزاء. إذا هنا هذا هو الجزء الملون، أو 7 على 12 هو الذي يمثل هذا الجزء الملون. بالنسبة للشريط الثاني إذا أعد العدد أجزاء هذا الشريط. 1 2 3 4 5. 5 في 2 10. إذا عندنا 10 ديال الأجزاء. إذا هنا البسط هو 10 أو عفوا المقام هو 10. البسط لدينا 3. إذا ألون 3 أجزاء من هذا الشريط. إذا هذا هو الجزء الذي يمثل 3 على 10 من هذا الشريط. بالنسبة للشريط الأخير عندنا في المقام. ماذا أكتب في المقام؟ إذا عدد أجزاء هذا الشريط 1 2 3 4 5 6 وألون 5 أجزاء من هذا الشريط. إذا 5 أجزاء. إذا هذا هو الجزء الذي يمثل العدد الكسري 5 على 6. التمرين رقم 11: أكتب بالأرقام الكسورة التالية: ثلث إذا هو 1 على 3. الربع 1 على 4. النصف هو 1 على 2. والسدس هو 1 على 6. إذا وصلت هنا إلى نهاية هذه الحصة الأولى من هذا الدرس. موعدنا المقبل مع الحصة الثانية. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.